جماعة الخير، السلام عليكم. هذه غيبة غيبتها عليكم. سمحوا لي على كل حال لظروف يعني خارجة عن نطاق الإرادة تاعي. المهم إن شاء الله تكونوا كلكم بخير وسنة سعيدة وعام جديد، عام يعني عام سعيد، وكلكم إن شاء الله تكونوا بخير. عندي واحدة ردة فعل على اللايف اللي داره عمي مبروك، يعني على هذا الرابور اللي داره بنجامين سطوره. يعني ما استطعتش باش نطلع لللايف باش نتكلم معاه، ماشي مع عمي مبروك، مع الجماعه اللي كانت تحكي. لا بروميير دي شوز يا جماعه، لا بروميير دي شوز، كي اي بنجامين سطوره؟ اسكو عنده اون كريديبيليتي؟ اسكو عنده اون ليجيتيميتي باش يهضر على التاريخ الجزائري؟ انو با. هاد السيد عنده اون تريبل اليجونس. Il a une allégeance à la République française, au pouvoir français, à l'establishment français. عنده une autre allégeance au pied noir. عنده une autre allégeance l'État d'Israël. يعني أنا نظن باللي il n'a aucune objectivité. La seule légitimité تاعه هو qu'il appartient العصابه تاع بوتفليقه. باسكو وين تبان هذا بنجامين سطوره؟ جا مع بوتفليقه، سا يفو با لوبيي، يعني ما لازمش ننسوه. وهذا الناس اللي جابوا بنجامين سطوره وراهم غير بشويه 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 يعني يشوهوا في التاريخ، ويعني لاغراض مبيته. جو دي بيان لاغراض مبيته. نعطيكم ان اكزومبل يعني تري سامبل. يعني شفت في اللايف تاع عمي مبروك غير هذاك اللي طلع، درك نوري لكم. هذا حمزه اللي لا يو اون تري بون اناليز. يعني هو تبان لي، وسمحوا لي على كل حال، هذا الموقف تاعي وهذا سي مون بوين دو فيو. نجم نكون غلط، نجم نكون يعني حمزه يقول لكم بالحرف الواحد غير اللي ما فهمش. يقول لك هذا الرابور تاع بنجامين سطوره والشيء اللي راه يعني اللي راه يهدف ليه هو سي ان بريلود على النورماليزاسيون. سي ان بريلود على النورماليزاسيون. يعني ما صابوش من يدخلوا للجزائر بور كال نورماليز، غادي يفون يسيي باش يدخلوا من التاريخ. يا جماعه، il n'est pas question de parler de la guerre d'Algérie. اللي باغي فرنسا باغي دير سون ميا كولبا، ما ديرهمش على حساب لا غير دالجيري. il faut qu'elle parle de colonisation. من وقتاش بدات حتى الوقت انتهت، واش دارت فيها واش ما دارتش. دخلت على شعب يعني كان الفابيتيزي، خرجت ردته ا 80% انالفابيت. يا جماعه لا طورتور، يا جماعه دات بواتكم وجدودكم ماتوا دون دي فرون اي دون دي غير اللي هما ما عندهم لا ناقه ولا جمل فيها. لاندوشين، الالمان، بلوزيور كامبان في تونس اكسيتيرا اكسيتيرا. هذه ما لازمش يعني تنساوها. هذا السيد هذا سيتا دجال، هذا بنجامين سطوره راه يحوس. يعني كيما قال لكم حمزه، انا هذه النظره تاعي il veut يعني d'une certaine manière يعني légitimer le retour des Harkis et le retour des pieds noirs et le retour de la communauté juive اللي كانت راحت مع الدكري كريميو. يا خويا اللي مشى مع الدكري كريميو il a fait son choix. Le Harki il a fait le choix de son camp. ما عنده وين يرجع هنايا. Les pieds noirs, c'est même pas des Français dans leur majorité. جابوا
des repris de justice ou des prisonniers يعني كاع لا لي نتاع لا ميرد تاعهم جابوها وعمروا بها البلاد واستعمرونا. داروا في الباطل، داروا الباطل في بواتكم، في جدودكم، في مواتكم، في خواتاتكم. اليوم يجي بنجامين ستورا يقول لكم يا ودي il faut se réconcilier. Il n'y a pas de réconciliation مع فرنسا. اش نديرو بها واش نربحو منها؟ فرنسا لا سول ريكونسيلياسيون اللي معاها ترد لنا نوتر باتريموان، لي تريزور اللي خونتهم، لي le pillage de nos trésors culturels، الدراهم اللي داتهم، لي زارشيف اللي داتهم، لي زارم اللي داتهم. C'est la seule réconciliation avec ce pays. Ce pays اللي للآن يعني يمارشوندي لك الغاز بلا ميموار. خليني ندخل للجزائر افيك مي سوسيتي ونعطيك لا ميموار. ما نستحقوش هاد لا ميموار. لا ميموار احنا تاني كذلك. هاد الشمايد، هاد لي زانتيليكتوال الجيريان الجياح، وسيرتو لي هيستوريان اللي ما ينوضوش ويديروا ان كلاب تاع ليستوار دو لا كولونيزاسيون ويديروا فيه كاع الحقائق مليحه ولا ماشي مليحه. Ça c'est notre histoire. Nous sommes prêts à l'accepter. C'est notre histoire. ما نستناش انايا واحد مانيش عارف مين جاي يجي يدير لك ليستوار تاعك. دو غير مونديال بحتوا بواتكم ومواتكم، بحتوا بلوتو بواتكم وجدودكم ماتوا فيها. لاندوشين. حاجه واحده اخرى، لي زيسي نيوكليير ما كانش اللي راه يهضر عليهم. داروا جمعيه باش تطلب بالحقوق، ما يسحقوش الحقوق. il faut les traduire en justice comme crime contre l'humanité، comme génocide. الناس اللي داروا بها دي كوباي في الصحراء اللي لحد الان راهم يعانيوا منها. الجماعه الحقيقه غادي نقول لكم، انا هذه القضيه نقول لكم والله الا يعني كي شفت هذاك، شاركت في هذاك اللايف وشفت يعني كل واحد غادي للجهه تاع. ما نحكيش على الناس اللي دخلت، نحكي على التشات اللي كان واقع في هذاك اللايف. يعني كل واحد وقال بطريق. لازم تعاودوا تشوفوا هذا قراو مليح لو رابور باغي يردها ليستوار لا غير دالجيري. وهادو منا قتلوا والاخرين منا قتلوا. نو، حنا سيت اون ليجيتيم ديفونس. اون سي باتو، قتلنا ونقتلوا ونزيدوا نقتلوا. حنا ما تعدينا على اي انسان، ما تعدينا على اي بلاد. هذه جماعه نحكي لكم بكل صراحه، هذا لوبجيكتيف، لو بوت ultime سي يعني ان بريلود. راني نقول لكم مليح، سمعوا مليح، ان بريلود على نورماليزاسيون. ما نسحقوش يا اخي. ونقول لكم حاجه، الرابور هذا السيد بنجامين ستورا شكون؟ كي سي كي لا مونداتي؟ لازم نحاسبوه. كي سي كي لا مونداتي pour parler de l'histoire de l'Algérie؟ كي سي؟ جماعة الخير، سامحوا لي على هاد النرفزه وعلى هاد لا رياكسيون. جيسبر كو الناس وبالاخص الشباب يقفزوا ويفيقوا ويعرفوا رواحهم وين راهم غاديين مع هاد الناس. نقول لكم حاجه، tout ce qui vient de France، tout ce qui vient de Benjamin Stora et يعني les gens de sa communauté، والله ما يبغوكم الخير، والله كون يسيبوا يحاربوكم، والله كون يسيبوا يقسموكم، والله كون يسيبوا يعني يفوز ذكرى